لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما ترزق الطير. ولذلك سبحان الله كلما كان العبد يشع نور التوكل في صدره كلما كان الخير محيطا به من كل نواحي. ولذلك تأمل في التوكل تجده شعارك في كل أحوالك. قال الله جل وعلا: فإن تولوا فقل حسبي الله، ذهبوا عنك وأعرضوا وما سمعوا إليك، فتوكل على الله فسيكفيك الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. وإن أعرضت أنت عنهم فدع أذاهم وتوكل على الله. وإن نزلت بك مصيبة وألمت بك رزية فقل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. كلما كان قلبك يفيض إيمانا كلما زاد نصيب التوكل في صدرك. ولذلك سبحان الله كلما وكل العبد إلى نفسه ضل وزاغ وما وفق ولا سدد، فتجد العبد يتخبط ويرفع عنه التوفيق ويقل رزقه ويحرم من الخير لشيء وقر في قلبه وأمر سوء قر في داخله. ولذلك تأمل في غزوة حنين حينما قال ربنا جل وعلا: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. أين قواكم؟ أين عددكم؟ أين جيشكم؟ أين سلطانكم؟ أين أسلحتكم؟ أما من توكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ما ظنك إذا كان الله حسبك وكافيك ورازقك وناصرك ومؤيدك وحافظك ومعليك ورافع شأنك، وهو الذي كافيك جل وعلا. فمن ذا الذي يستطيع ما كان نصره من السماء وحفظه من العلو؟